السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلاب تالتة ثانوي، أهلا بكم جميعا. وإن شاء الله النهاردة هنتكلم مع بعض عن كلية تربية، علشان الناس اللي بتفكر تدخل كلية تربية هنعرف كل حاجة عن الكلية. بنختار القسم امتى، وإيه الأقسام المتاحة، وهل كلية تربية بتاخد من أدبي بس ولا من أدبي وعلمي، ايه المميزات، ايه العيوب، ايه المواد بتاعتها، وازاي اقدر اذاكر، والاقسام والشغل. هنتكلم باستفاضة عن كلية تربية، وان شاء الله الفيديو ده ينفع بيه اي حد بيفكر ان هو يدخل كلية التربية. وهي كلية جميلة جدا وممتعة. بس طبعا عايز برضو اللي حاببها علشان يقدر يدي فيها. آه وطبعا المجموع في الأول والآخر ده كله نصيب، سبحان الله، كل واحد بياخد نصيبه. فمحدش يزعل لو كان جاب درجات أقل من اللي هو كان متوقعها. يعني سبحان الله، ربنا بيعوض في حاجات تانية كتير، ودايما الخير فيما اختاره الله. هنبدأ مع بعض، هنشرح الكلية ونقول بسم الله. طبعا دي صور لكلية التربية على مستوى مصر. مثلا أول صورة دي في جامعة كفر الشيخ. عندنا كمان هنا كلية التربية جامعة عين شمس وجامعة الأسكندرية. هنيجي بقى مع بعض بعد كده على تعريف الكلية. اول حاجة التنسيق بيكون اقليمي. طب يعني ايه اقليمي؟ يعني بيجيلك في المحافظة اللي انت تبعها. يعني انا لو من محافظة الاسكندرية فانا هيجيلي كلية التربية جامعة الاسكندرية. طب انا لو من محافظة كفر الشيخ مثلا هيجيلي جامعة كفر الشيخ، وهكذا. التنسيق بتاع كلية التربية بيكون تنسيق اقليمي. طيب الكلية بتكون مدتها ايه؟ 4 سنوات. طبعا الكلية بتاخد من أدبي وكمان من علمي، لأن في بعض الناس بيعتقد أن كلية تربية كلية نظرية فقط. لا، هي كلية من أدبي ومن علمي، كمان بتاخد من علم علوم ومن علمي رياضة. طيب هتختلف في ايه؟ طبعا هتختلف في الأقسام. يعني واحد شعبة أدبية أكيد هيبقى قدامه أقسام أدبية زي أقسام التاريخ والجغرافيا. طيب واحد شعبة علمية أكيد هيبقى قدامه أقسام علمية، كيمياء، فيزياء. وطبعا في أقسام برضو بتكون مشتركة بين الشعبتين زي أقسام اللغات، وهنعرف بعد كده كل حاجة بالتفصيل عن الأقسام، وإزاي أختار القسم بتاعي، وإيه الحاجة اللي هتناسبني، وهل يا ترى ايه الافضل بين الاقسام. هل الافضل هي اقسام اللغات، ولا ان انا اختار قسم في تخصصي افضل؟ هنعرف كل حاجة بالتفصيل باذن الله في الفيديو. يا ريت نشترك في القناة. واي حد عايز يسأل او يستفسر في اي معلومة عن الكلية يكتب لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله هرد عليكم. طبعا احنا التخصص بتاعنا بنختاره من سنة اولى. طيب بنختار التخصص بتاعنا ازاي؟ إيه، انت حضرتك اول ما بتجيلك في التنسيق ان انت دخلت كلية التربية، انت هتروح الكلية، تمام، بتقدم. وانت في ورق التقديم بيدولك ورقة. الورقة دي بيكون مكتوب فيها الاقسام اللي انت المفروض هتختارها، سواء انت كنت ادبي او علمي. طبعا هتكلم بعد كده عن الأقسام باستفاضة علشان نعرف احنا هنختار ايه. فانت بتملى رغبات للأقسام بتاعتك. انا واحد كنت علمي فعايز ادخل قسم كيمياء او قسم فيزياء او قسم بيولوجي، فببدأ ان انا اكتب ايه؟ اول حاجة في الرغبة بتاعتي قسم كيمياء. فطبعا انا لو الشروط مستوفاة بتاعتي فانا هيجيلي القسم ده. طيب في ناس كتير بتفكر، طب انا لو دخلت مثلا قسم علمي ولقيته صعب وانا مش متقبل ان انا امشي فيه وهكذا، هعمل ايه؟ هل هينفع ان انا احول قسم تاني؟ ايوه بينفع.
بيدوك مهلة اول شهر في الكلية ان انت تجرب. انا دلوقتي جالي قسم انجليزي لغات، وانا لقيت ان انا مش عارف امشي في قسم انجليزي وصعب وعايزة احول قسم تاني. هل هينفع؟ ايوه عادي بينفع. انت بتروح شؤون الطلبة وبتقدم ان انت عايز تحول لقسم تاني وبيحولوا لك، بس طبعا اهم حاجة يكون في البدايات، يعني اول شهر او شهرين من الكلية، لان طبعا في الاخر على الامتحانات خلاص انت يعني اوريدي اتسجلت في القسم ده، فمش هينفع بقى تحول لقسم تاني. تمام. طيب عندنا كلية تربية بتنقسم لثلاث حاجات. يعني ايه؟ يعني هي يعتبر ثلاث كليات مع بعض، وهنفهم يعني ايه. اول حاجة عندنا في حاجة اسمها تربية عام. طيب يعني ايه تربية عام؟ يعني تربية عام ده انت هتطلع مدرس ثانوي. طيب بيفرق في ايه؟ بيفرق في التنسيق. تربية عام بياخد اعلى تنسيق. يعني مثلا ايه؟ لو هم قالوا السنة دي كلية تربية هتاخد من 90%، يبقى تربية عام هو هيبقى من 90%، بتكون أعلى تنسيق. تمام. تمام. طيب بعد كده بيجي مين؟ بيجي تربية أساسي، بتكون تنسيقها أقل شوية. يعني مثلا إيه؟ لو تربية عام خدت من 90%، هتلاقي تربية أساسي واخدة من 85%. يعني أنا مش بقول التنسيق بالظبط، لأن التنسيق كل سنة بيتغير حسب إيه يعني حسب ايه الدرجات وكده. فانا مش عايزة اكتب تنسيق ويجي بعد كده حد يشوف الفيديو ويكون التنسيق اتغير. بس هو في الغالب تربية عام بتاخد اعلى تنسيق، وبعد كده بتاخد تربية اساسي، وبعد كده بتيجي تربية طفولة. طبعا تربية اساسي بيكون مدرس ابتدائي، وتربية طفولة وهي مدرسة الكيجي. طبعا ده قسم للبنات. طيب هيجي حد يسألني هيقول لي طب انا مش عايزه ابقى مدرس ثانوي، انا عايزه ابقى مدرس ابتدائي، او بنت عايزه تبقى مدرسه الطفوله اللي هو الكيجي. طب وانا جايبه مجموع عالي، هل لازم ان انا اقدم تربيه عام؟ لا طبعا مش لازم. انت في التنسيق في الاول خالص وانت بتقدم في التنسيق، انت هتاخد بالك من حاجه، ان انت هتلاقي في التنسيق في تربيه عام جامعه اسكندريه، او تربيه اساسي، او تربيه طفوله. انت هتختار تكتب في الرغبات بتاعة التنسيق أول كلية بالنسبة لك. انت عايز تبقى مدرس ابتدائي، فانت اكتب تربية أساسي الأول. تمام. وهتجيلك لأن انت كده كده مجموعك جايبها. لكن انت لو مش مجموعك جايب تربية عام، فبالتالي هيجيلك تربية أساسي أو تربية طفولة بالنسبة للبنات. طبعا انت بتختار في الأول في التنسيق. وفي ناس بيكتبوا تربية عام الأول وبعد كده تربية أساسي، وطبعا حسب مجموعك انت هتشوف جالك ايه. بيجيلك طبعا بعد كده ايه، بعد ما نتيجة التنسيق بتبان بيجيلك انت جالك تربية عام ولا تربية اساسي. وتخلي بالك قوي انت جالك ايه تربية ايه فيهم، عشان بعد كده هتفرق في الاقسام. اما تروح الكلية انت هتلاقي التربية عام لها اقسام، وتربية اساسي لها اقسام تانية، فتخلي بالك انت جالك تربية ايه. تمام. إيه عندنا بقى بالنسبة لأقسام الكلية. تمام. بالنسبة لأقسام الكلية، بالنسبة لعلمي وبالنسبة لأدبي. طبعا انت لو أدبي هيكون لك أقسام، ولو انت علمي هيكون لك أقسام تانية. طيب وفي أقسام برضو بتكون مشتركة بين أدبي وبين علمي، هنعرف مع بعض ونحاول نركز في الأقسام علشان نعرف ايه واحنا رايحين نقدم احنا هنختار أي قسم منهم. تمام. طيب اول حاجة الناس بتوع ادبي هنشوف الاقسام بتاعتهم. انا دلوقتي هيجي لو انا ادبي تمام وقدمت كلية تربية، هشوف انا جالي تربية عام ولا جالي تربية اساسي. لو انا جالي تربية عام هيكون قدامي 4 اقسام ادبية. تمام. في تربية عام اللي هو مدرس ثانوي زي ما قلنا من شوية. طيب تربية عام هيكون قدامي تاريخ وجغرافيا وعلم نفس وفلسفة. تمام. طبعا انا ايه ملهمش شروط، انا بشوف إيه القسم اللي انا حابب ادخله وبكتبه في الرغبات. انا بحب التاريخ قوي، فاكتب اول رغبة تاريخ وهيجيلي القسم ده. انا عايز قسم فلسفة، هيجيلي قسم الفلسفة.
انت بتشوف انت حابب ايه من الاقسام دي وعايز تدخله. طبعا الاقسام الادبية هي اقسام بتكون لذيذة ومعتمدة على طبعا الحفظ زي اجواء ثانوي كده، وبتبقى تقديراتها عالية جدا. بس طبعا انت تكون حابب الاقسام الادبية وحابب الحفظ، لان طبعا المواد كلها بتكون نظرية وقايمة على الحفظ اكتر من الاقسام العلمية. طيب انا لو جالي تربية اساسي وانا ادبي، هيكون قدامي قسم اسمه اساسي مواد اجتماعية اللي هو مدرس الدراسات. طبعا احنا قلنا ان تربية عام ده مدرس ثانوي، وتربية اساسي ده مدرس ابتدائي. وحسب التنسيق بتاعي، انا لو تنسيقي عالي فانا هيجيلي تربية عام، طب انا لو درجاتي اقل شوية هيجيلي تربية اساسي. تمام تمام. طب دي الاقسام بس الادبي؟ لا، في كمان اقسام هنقولها كمان شوية اقدر ادخلها برضو لو انا ادبي، زي اقسام اللغات. هنقولها كمان شوية علشان هي اقسام بتكون مشتركة بين الادبي والعلمي، فانا جبتها لكم بعد كده. طيب هنيجي بقى بعد كده للناس بتوع علمي علوم. طبعا الناس بتوع علمي علوم اول ما بيلاقوا ان هم جالهم كلية تربية بيبقوا زعلانين جدا. ليه؟ عشان طبعا اي حد في علم علوم بيبقى حاطط هدف ان هو انا عايز ادخل اي كلية طبية علشان البس البلطو والادوات والبرستيج وهكذا، صح ولا ايه؟ بس انا عايزه اطمنكم من حاجه، ان كليه تربيه انت لو دخلتها وانت علم علوم، انت هتجيب بلطو وهتجيب ادوات، هتجيب ادوات تشريح وادوات كيمياء وأدوات فيزياء، وهتدرس كمان في كلية علوم، وهتدرس كمان مواد من صيدلة ومواد من هندسة ومواد من علوم ومواد من بيطري. يعني شاملة كل المواد حواليك في الكليات انت هتدرسها من في الأقسام بتاعة علمي علوم. فانت هتحس ان انت دخلت كأنك دخلت كل الكليات العلمية اللي حواليك. وبالإضافة طبعا ان انت برضو في كلية تربية هتدرس مواد تربوي ومواد نظرية برضو. وهنتكلم بعد كده عن المواد بالتفصيل، وقد ايه ان الأقسام العلمية ممتعة جدا. يعني انت لو دخلت قسم فيزياء او كيمياء او بيولوجي كلها ممتعة، وكلها بتبقى في الجو في المعامل وتلبس البلطو وتعمل تجارب. طبعا اكيد طبعا الاقسام العلميه بتبقى صعبه عن الاقسام الادبيه، بس في نفس الوقت هي ممتعه لو انت بتحب الشغل العملي والتجارب والرياضه والفيزياء وهكذا. طيب هنيجي بعد كده نشوف الاقسام مع بعض. بالنسبه لي اول حاجه تربيه عام، لو جالي تربيه عام وانا علمي علوم هيكون قدامي قسم كيمياء وقسم فيزياء وقسم بيولوجي. تمام تمام. طيب انا لو جالي تربية اساسي، طبعا انا نسيت اقول لكم ان قسم الكيمياء وقسم الفيزياء دول يعني عشان ادخلهم بيبقى الكلية محددة لك درجة معينة تكون جايبها في تالتة ثانوي. يعني مثلا هتلاقي الكلية محددة مثلا لازم تكون جايب في الكيمياء في تالتة ثانوي مثلا ناقص 5 درجات عشان تقدر تدخل قسم الكيمياء. طب انا لو ناقص اكتر من كده هعمل هختار بقى قسم تاني سواء بين الفيزياء او البيولوجي. تمام. او هنتكلم بعد كده ان انت برضو هيبقى قدامك اقسام اللغات تقدر برضو تختار منها لو انت علمي علوم. تمام. طيب انا دلوقتي يا مس جالي تربية اساسي، هختار هختار اساسي علوم. وقسم اساسي علوم قسم ممتع جدا، يعني لان هو ولا هو فيزياء بس ولا كيمياء بس، لا انت بتدرس كل حاجة. انت بتكون بتدرس الكيمياء والفيزياء والبيولوجي والجيولوجيا، وبتدرس مواد. بتلاقي نفسك بتاخد مواد زي بتاع صيدلة اورجانيك وان اورجانيك طبعا العضوية وبتاخد كمان مواد من هندسة زي التفاضل والتكامل وحساب مثلثات. وبتاخد يعني بتلاقي نفسك بتدرس كل حاجة في كل حاجة. فالموضوع بيبقى ممتع ان هو انت مش مركز في حاجة معينة، لا انت عندك اوبشنز كتير. طبعا على مدار ال4 سنين انت مش هتاخد كل المواد
المواد دي كل سنة، لأ، هي المواد بتبقى متقسمة على ال4 سنين. كل سنة بتاخد حاجة. يعني انت ممكن تلاقي الترم ده عندك رياضة وفيزياء وبيولوجي وجيولوجيا وكده، وتلاقي الترم اللي بعده ما عندكش ولا مادة من المواد دي، ويجيلك مواد تانية خالص، بايوكيمستري، بايوفيزيكس. طيب، عندنا بقى بعد كده حاجة جديدة اسمها تربية مميز. تربية مميز دي بتكون للأقسام العلمية بس، مش بتبقى للأقسام الأدبية. طيب ايه يا مس تربية مميز؟ تربية مميز دي بتكون نفس الأقسام العلمية دي بس بتكون بالانجليزي. يعني هتدرس كل حاجة بالانجليزي. طيب ايه الفرق ما بينها وما بين التربية العادية؟ الفرق ما بينها اول حاجة طبعا الدراسة، ان انت في تربية الشعب العادية انت مش بتدرس كل المواد بالانجليزي، بيكون عندك مواد بالانجليزي زي مثلا الاورجانيك والبايوفيزيكس، وبيكون عندك مواد عادي بالعربي بتاخدها بالعربي، تمام. لكن انت لو دخلت تربية مميز انت هتدرس كل المواد اجباري، هتبقى بالانجليزي. زي طلبة كلية علوم، احنا طبعا بناخد نفس الكتب بتاعة كلية العلوم بندرسها، ونفس المناهج، تمام. طيب ايه كمان بالنسبة لتربية مميز؟ تربية مميز ده بيكون قسم بالفلوس، بيكون بحوالي 6000 في السنة، وطبعا كل سنة برضو بيزيد. يعني ممكن ممكن عبال ما انت تكون رحت تلاقيه زاد 1000 2000 على حسب، هو بيكون قسم بالفلوس. طيب ايه بقى المميز فيه عن التربية العادية؟ المميز ان انت في الاخر الشهادة بتاعتك هتطلع ان انت درست تربية مميز، فتقدر ان انت تشتغل بقى في المدارس الانترناشونال والمدارس اللغات وكده. طيب حد هيقول لي طب انا لو كنت في التربية في قسم مثلا كيمياء بالعربي او قسم اساسي علوم، هل انا كده مش هقدر ادرس في المدارس الخاصة باللغات؟ لا طبعا هتقدر برضو، لان انت ان شاء الله بعد ما تتخرج على طول هتبدأ ان انت تطور من نفسك وتاخد كورسات انجليش وتنمي اللغة عندك، وتقدر ان انت تقدم برضو في اي مدرسة، لان المدارس دي دايما بتعتمد على اللغة، اهم حاجة، اهم من الشهادة. بس في ناس طبعا بتفضل ان هي يكون برضو معاها شهادة، وطبعا حسب امكانياتك المادية. يعني انا واحد امكانياتي المادية اقدر ان انا ادفع الفلوس بتاعة تربية مميز، خلاص ادخلها. لكن انا واحد مش هقدر ادفع ده، وكمان برضو مش عايز ادرس كل المواد بالانجليزي، هتبقى صعبة عليا، خلاص يبقى ادخل الاقسام اللي بالعربي. وانا كده كده برضو في الاقسام اللي بالعربي انا بدرس يعتبر نص المواد بتكون بالانجليزي ونصها بالعربي، تمام. طيب عندنا تربية مميز في اقسام زي ايه؟ في اقسام زي الكيمستري اللي هو كيمياء بالانجليزي، وبيولوجي اللي هو بيولوجي بالانجليزي، وفيزيكس اللي هو الفيزياء بالانجليزي، وبرضو ساينس بتاع اساسي علوم بالانجليزي. يبقى دي الاقسام بتاعه علمي علوم لو انا عايز ادخل اقسام علمية. طيب انا واحد اصلا كنت في تالتة ثانوي زهقان من الاقسام العلمية والفيزياء والكيمياء ومش عايز ادخل ولا قسم علمي، هل انا كده خلاص ماليش اقسام ادخلها؟ لا، في اقسام تانية تقدر تدخلها زي اقسام اللغات. انا مثلا واحد زهقت من الفيزياء والكيمياء، طب ما ممكن ادخل قسم عربي، لغة عربية، وهبقى بعد كده مدرس لغة عربية. وهنشوف بعد كده الأقسام. طبعا دي الأدوات، صورة للأدوات بتاعة الكيمياء، ده طبعا ميكروسكوب، ودي الأنابيب الاختبار، والحاجات دي كلها انت بتحتاج ان انت تشتريها لو دخلت اي قسم علمي من الأقسام اللي انا قلتها فوق، لان طبعا انت هتكون حياتك كلها في المعامل، في معمل الكيمياء ومعمل الفيزياء ومعمل البيولوجي، هتدرس بقى ايه الاناتومي، تشريح نبات وتشريح حيوان وجيولوجيا ورياضة، هتدرس كل المواد العلمية طبعا باختلاف إيه الترم. يعني ممكن انت تلاقي عندك في سنة اولى تاخد كيمياء وفيزياء، في سنة تانية رياضة، والاقسام التانية بتختلف يعني بيبدلوا المواد وهكذا.
طبعا دي صورة تانية اهي من معمل الكيمياء. ده بيكون ايه واحنا قاعدين في معمل الكيمياء؟ طبعا لازم بتجيب بالطو والادوات بتاعتك وهكذا، وبرضه هتحتاج تجيب ادوات تشريح. يعني انت لو بتحب الاقسام العلمية وكان نفسك ان انت تدخل اي كلية طبية، فانت ارشح لك جدا ان انت تدخل كلية تربية وتدخل قسم علمي، لان انت هتستمتع جدا بالدراسة والكلية وكأنك دخلت اي كلية علمية، لان انت ايه هتدرس يعتبر نفس المواد. طيب بالنسبة بقى للناس علم رياضة، علم رياضة هيبقى قدامه رياضة عام ورياضة أساسي. رياضة عام اللي هو مدرس ثانوي، ورياضة أساسي اللي هو ايه مدرس ابتدائي، وطبعا حسب مجموعك ودرجتك. عندنا بقى الأقسام المشتركة بين أدبي وعلمي. عندنا في قسم اسمه تربية خاصة. ايه بس تربية خاصة ده مش بالفلوس ولا حاجة، هو اسمه تربية خاصة، يعني خاص بالإعاقات، بذوي الاحتياجات الخاصة. يعني أنا بعد كده هشتغل فين؟ هشتغل مع ذوي الاحتياجات الخاصة، سواء كانوا ايه إعاقات عقلية زي حالات داون وهكذا، أو إعاقات مثلا زي المكفوفين والصم والبكم وهكذا. فانا تربية خاصة ده بقدر ان انا ادخله من علمي او ادبي. تمام. بس طبعا نصيحة ان انا ايه ما ادخلش القسم ده غير لو انا حابب ان انا اشتغل في المجال ده. وطبعا المجال ده مجالاته واسعة وحلو جدا، بس برضو عايز اللي حبه. يعني واحد مش هيقدر يعني يتعامل مع الحالات دي، فهيدخل القسم ده ليه؟ ما هو يدخل قسم عادي عشان يتعامل مع اطفال عاديين وهكذا. برضو عندنا من الأقسام المشتركة بين أدبي وعلمي أقسام اللغات، زي عربي وإنجليزي وفرنسي. طبعا انت لو داخل تربية عام هيبقى قدامك ايه عربي، عام، عام عربي او عام انجليزي. ولو انت مثلا داخل قسم تربية اساسي هيكون قدامك اساسي عربي واساسي انجليزي. طبعا هو مش بيفرق قوي بين عام واساسي، يعني المواد بتكون هي يعتبر هي. هو بس اللي هيختلف في الاخر معاك المسمى الوظيفي، ان انت في تربية عام هتبقى مدرس ثانوي او اعدادي، وفي تربية اساسي هتبقى مدرس ابتدائي. طبعا بالنسبة لي انجليزي وفرنسي عشان تقدر تدخلهم الكلية بتحدد درجة معينة. يعني مثلا هتقولك ايه انت عشان تدخل قسم فرنسي لازم تكون مقفل مادة الفرنساوي في ثانوية عامة. وبرضو الانجليزي هيقولك مثلا لازم تكون ناقص درجتين او 4 درجات في تالتة ثانوي عشان تقدر تدخل القسم ده، لان طبعا اقسام اللغات بيبقى عليها اقبال. فبيبقوا عايزين ياخدوا ناس يعني جايبة درجات كويسة في اللغة، علشان برضو الاقسام دي صعبة ومحتاجة حد حاببها. فأنا دلوقتي يعني أنا بالنسبة للأقسام سواء أنا كنت أدبي أو علمي، أنا بحدد أنا عايز أدخل إيه. أنا واحد شاطر في الإنجليزي وبحبه، خلاص يبقى أدخل قسم لغات وإنجليزي حلو قوي. طب أنا واحد أصلا مش بحب الإنجليزي، خلاص يبقى أدخل إيه أقسام، سواء الأقسام الأدبية أو الأقسام العلمية وهكذا. احنا كده يعتبر خلصنا الاقسام. هنيجي بقى على تربية طفولة. طبعا تربية طفولة بيكون تنسيقها اقل من تربية اساسي وتربية عام. وتربية طفولة بيكون ايه قسم للبنات بس. وهو في حد هيقول لي في كلية اسمها كلية التربية المبكرة او للطفولة، او كلية اللي هي رياض اطفال. ايوه هي كلية لوحدها. وفي قسم تاني في كلية التربية العادية اسمه برضو طفولة. طيب هو بيفرق في حاجة؟ انا مش بيفرق. انت في الاخر هتطلعي هتشتغلي في معلمة للكيجي. تمام. وفي حضانات وكده. طبعا هو القسم ممتع جدا لو انتي بتحبي شغل الهاند ميد وان انتي تعملي وسائل تعليمية للأطفال وبتحبي أجواء الأطفال والشغل ده، فهيبقى قسم ممتع جدا. طبعا هو مش بيحتاج مذاكرة زي باقي الأقسام، هو قسم متدلع زي ما بيقولوا. وطول السنة بيكون في معارض للمشغولات اللي انتوا بتعملوها والوسائل التعليمية.
بيكون اكتر قايم على الشغل العملي اكتر من ان هو مذاكرة. فلو حد حابب ده هيكون القسم ممتع جدا بالنسبة له، وفي النهاية هيجيب تقديرات حلوة قوي فيه. طبعا لو حد بقى مش بيحب جو ايه يعمل وسائل تعليمية وكده، يبقى خلاص بلاش يدخل القسم ده ويدخل اي قسم تاني نظري افضل. طبعا كل واحد بيشوف قدراته عشان يدخل القسم اللي هو عايزه. هنيجي بعد كده للمواد. احنا بناخد حوالي 13 مادة في الترم. طب حد هيقولي 13 مادة كتير قوي. هما فعلا كتير، بس يعني انت بتقسم بقى مذاكرتك من اول السنة، فبيكونوا مش كتير، وانت كده كده بتتعود بعد كده على عدد المواد. هو اكتر حاجة 13 مادة. ممكن تلاقي ترم عندك 10 بس، وهكذا. وفي السنة كلها بيكونوا 26 مادة ترمين. طبعا مواد الترم الاول بتكون مختلفة عن مواد الترم التاني، مش زي بقى نظام ثانوي اللي هو ايه، ممكن يعني المواد مكملة. يعني مثلا عندك رياضة في الترم الأول ورياضة في الترم التاني وبيكملوا بعض، لأ، هو في الكلية هي مواد منفصلة في الترمين. يعني انت هتلاقي عندك مثلا في الترم الاول رياضة، وعندك في الترم التاني جيولوجيا مثلا، يعني وهكذا. طبعا المواد دي بيكونوا مقسمين لثلاث حاجات: مواد تخصص، ومواد تربوي، ومواد ثقافية. اول حاجة مواد التخصص دي بتكون مواد حسب التخصص بتاعك. يعني انا دلوقتي قسم علمي زي الفيزياء او كيمياء او بيولوجي او اساسي علوم، هبقى هدرس حوالي 7 مواد في الترم تكون مواد علمية. زي بقى ايه؟ مواد الفيزياء والكيمياء، رياضة، تفاضل وتكامل، اورجانيك اللي هي العضوية طبعا، وان اورجانيك. انت بتاخد مواد علمية حسب التخصص بتاعك. وطبعا زي ما قلنا ان احنا المواد العلمية بناخدها في كلية علوم، تمام. وبتحتاج طبعا ان انت تشتري بلطو وادوات على حسب القسم بتاعك ما بيطلب منك. وبيكون طبعا في امتحانات عملي غير امتحانات الفاينل. لكن انا لو قسم ادبي زي قسم التاريخ والجغرافيا، لا، انا هيكون المواد بتاعتي كلها نظرية، مفيش جزء عملي، وهيكون بس امتحانات الفاينل في الاخر، تمام. طيب انا في المواد الادبية، المواد الادبية طبعا احنا عارفينها زي المواد اللي بتاعت ثانوي، بس طبعا الكلية بقى بتكون المواد اكبر شوية واكثر اتساعا، وبرضو عايزة حفظ كتير. ده بالنسبة لمواد التخصص. طيب هنيجي بقى بعد كده المواد التربوي. مواد التربوي دي يعني ايه؟ دي بتكون مواد بتأهلك ان انت تكون معلم، زي مثلا مادة اسمها المعلم ومهنة التعليم. هي بتأهلني ان انا ازاي اكون معلم، وسمات المعلم. بتكون مواد يعني مش صعبة، هي ايه يعني بتتقرا وبتعرف ان انت تحل فيها كويس بإذن الله. وبعد كده عندنا في مواد ثقافية. مواد الثقافية دي بتكون مواد خارج اطار تخصصك. يعني انا دلوقتي انا في قسم علوم، تمام، بلاقي نفسي ان انا باخد مواد ثقافية زي الموسيقى والرسم والنحت. باخد كمان مواد ايه، انا في علوم اهو، بس بتلاقيني باخد مواد لغة عربية ونحو وبلاغة، وباخد مثلا كمان تاريخ وجغرافيا. هتقولي طب ازاي؟ انا اصلا قسم علمي هاخد تاريخ وجغرافيا. بتاخد المواد دي في سنة اولى، بيسموها مواد ثقافية، اللي هو انت ايه، معلم، فانت المفروض ان انت تكون مثقف في كل حاجة. وبرضه بالنسبة للناس بتوع ادبي هيلاقوا ان هم بياخدوا مادة رياضة، هيقولوا طب انا ادبي اخد مادة رياضة ليه؟ بتبقى بس في سنة اولى، تمام. فبتسمى مادة ثقافية. طبعا تنوع المواد ده انا شايفاه حلو قوي، اللي هو انت مثلا ايه، ولا بتدرس كله بقى مواد علمية صعبة، ولا بتدرس كله مواد نظرية، انت بتدرس من ده ومن ده ومن ده. وكمان بيبقى عندك مواد كده ايه، فن كده زي الموسيقى، الفنون. فبتحس التنوع ده بيبقى حلو، ان هو انت مش بتدرس كل حاجة صعبة ولا كل حاجة سهلة، فانت منوع بين كل حاجة. طيب انا ايه، حد هيقولي احنا هنذاكر المواد دي كلها ازاي؟ طبعا حسب القسم بتاعك. دلوقتي انا دخلت قسم صعب زي قسم لغات انجليزي او فرنسي، او دخلت قسم علمي، طبعا الاقسام العلمية صعبة. فانا بعمل ايه يا مس؟ انا اول حاجة بعملها ان انا ببدأ أقسم موادي من أول السنة،
تمام. طبعا انا بحضر المواد وبحضر السكاشن بتاعتي. طبعا انت هتلاقي عندك حاجة اسمها سكاشن العملي، اللي هو الجزء العملي بيسموه سكاشن، لكن الجزء اللي بيبقى انت قاعد فيه المدرج بيسموه محاضرات. تمام. فانا ايه، هبدأ ان انا اشوف المواد بتاعتي ايه، وهبدأ ان انا احدد المواد بتاعتي، واقرر ان انا هذاكر المواد العلمية من اول السنة. تمام. وبالنسبة للمواد التربوي والمواد الثقافية بتكون أسهل شوية، ففي ناس بتحب إن هي إيه تأجلها ليه قبل الامتحانات تبدأ تذاكر فيها، لأن هي طبعا بتبقى مواد حفظ. بينزل بقى ورق تلخيصات وكده، بنبدأ إن احنا نجيبها ونذاكرها. طيب في نظام تاني إن أنت بتبدأ تسأل على نظام كل دكتور. انت بتسأل بقى الدفعات اللي قبل كده، يا ترى الدكتور فلان بيكرر الامتحانات بتاعته ولا لأ. لو لقيت الدكتور اللي قدامك بيكرر الامتحانات بتاعته، فانت هتبدأ ان انت تجيب أسئلة الامتحانات بتاعت السنين اللي فاتت وتحلها وتدخل بيها الامتحان. وده بيبقى طبعا احلى امتحان، لان انت يعتبر معاك الامتحان، انت يدوب بتجمع الاسئلة وتحلها وتحفظها وتخش تجاوب كويس. وفي دكتور تاني لا، بيحب يغير في الاسئلة ويجيب اسئلة مبتكرة، فده تخلي بالك منه. لا، ده عايز بقى ان انا ايه، احضر له واكتب وراه كل كلمة بيقولها وابدأ اركز معاه. طبعا في اقسام بتبقى ايه سهلة، مذاكرتها سهلة، مش محتاج مذاكرة كتير، زي الاقسام الادبية برضو بتتلم، وقسم الطفولة برضو بيبقى سهل. فيعني انا بشوف حسب القسم اللي انا فيه، ببدأ ان انا انظم مذاكرتي واعمل ايه وهكذا. وطبعا كله بيعدي وبتبقى تقديرات حلوة جدا، انت بس بتعرف نظام الكلية وان شاء الله خير. هنيجي بعد كده لمميزات وعيوب الكلية. مميزات وعيوب الكلية. اول حاجة عندنا بالنسبة للمميزات ان انت ايه، بتحصل على درجتين علميتين. يعني ايه؟ يعني انا إيه مثلا ايه، اي كلية بتحصل على درجة علمية واحدة، لكن عندنا في كلية التربية انت بتلاقي مكتوب لك في الشهادة درجتين علميتين. لو اول حاجة لو انت قسم علمي، اي قسم علمي هتلاقي مكتوب لك في الشهادة بتاعتك بكالوريوس العلوم والتربية. طب ليه؟ لان انا في الاقسام العلمية زي ما قلنا ان احنا بندرس في كلية العلوم وبندرس في كلية التربية، ففي النهاية بيطلع لك مكتوب بكالوريوس العلوم والتربية. تمام. طيب انا لو قسم ادبي، لو قسم ادبي هيتكتب لي في الشهادة ليسانس الاداب والتربية. طب ليه؟ لان الكليات الادبية بتبقى اسمها ليسانس، لكن الكليات العلمية بيبقى اسمها بكالوريوس. تمام. وبرضه انا نسيت اقول لكم ان احنا بندرس في كلية الاداب بالنسبة للناس الادبية بعض المواد زي اللغة العربية، زي يعني هما بيشوفوا ايه مثلا الاقسام اللي ناقصة عندنا في كلية التربية، فبيبدأوا يحولوا الطلبة على كلية اداب عشان يدرسوا فيها. وطبعا في كليات بتبقى متوفر فيها كل حاجة، فمش بيضطروا ان هما يودوا الطلبة كلية تانية يدرسوا فيها، على حسب بقى انت هتبقى في جامعة ايه وهكذا. يبقى انا لو قسم علمي هيتكتب لي ايه بكالوريوس علوم وتربية، ولو انا قسم ادبي هيتكتب لي ليسانس اداب وتربية. عندنا بعد كده من العيوب بتاعة الكلية ان نسبة النجاح من 60% وليس من 50% زي باقي الكليات. فنخلي بالنا يا جماعة ان انا مثلا ايه اقول ده انا هجيب درجة النجاح النص 50%، وتلاقي نفسك في الاخر ما نجحتش. ليه؟ لان كلية التربية النجاح من 60%. فنخلي بالنا من الحتة دي ونذاكر كويس ونعمل اللي علينا والباقي على ربنا. طبعا الشهادة بتاعتي بتبقى مش كافية، لازم اطور من نفسي، اشوف انا قسم ايه ومحتاج اطور نفسي في كورسات. ببدأ ان انا اخد كورس لغة، ببدأ اخد كورس كمبيوتر. يعني كل الحاجات دي متطلبة بعد كده عشان تبقى مدرس ناجح وتقدر تشتغل في مدارس وهكذا. هنيجي بقى بعد كده لمجالات الشغل. مجالات الشغل انت هتقدر تشتغل في اكتر من مجال. طبعا اول حاجة عندنا وهي التدريس، انت في كلية تربية فاكيد هتكون معلم وهتدرس بقى في مدارس. طبعا يبقى دي اول شغلانة التدريس. طيب تاني حاجة
تاني حاجة بالنسبة للأقسام العلمية، الأقسام العلمية انت تقدر ان انت تشتغل في مجال التحاليل مثلا في معمل او مثلا في صيدلية او في اي مجال طبي، لان انت هتبقى دارس مواد علمية في كلية علوم زي ما بتاع علوم بيروح يشتغل في معمل، فانت برضو تقدر تشتغل في ده. بس طبعا انت هتضطر ان انت تطور من مهاراتك وقدراتك في الحاجة اللي انت حابب تشتغل فيها. وبرضو في اوبشن كده، في ناس بتحب بعد كلية تربية تكمل كلية علوم، ففي بعض الجامعات زي جامعة شبين بتبقى فاتحة ان انت بعد ما خلصت كلية تربية تروح تقدم هناك وتاخد كلية علوم، بس هتاخدها في سنتين بس. هيجمعوا لك المواد اللي انت درستها في كلية تربية، انت طبعا دارس مواد علمية، فهم هيشوفوها انت درست مثلا اورجانيك ان اورجانيك، وهيبدأوا بقى يشوفوا ايه المواد اللي انت ما درستهاش ويدرسوها لك في خلال سنة او سنتين. وتاخد كمان بكالوريوس علوم، بس طبعا بيبقى بمبلغ برضو يعني بحوالي 10 تلاف او حاجة. فبرضو هيكلف معاك، بس في ناس بتحب ان هي تكمل بعد كده كلية علوم كمان عشان تشتغل بقى في مجال التحاليل وهكذا. بعد كده عندنا أقسام اللغات، ممكن إن هو يشتغل في إطار الترجمة زي بتوع ألسن وتطور من نفسك في ده. طبعا عندنا بالنسبة لقسم علم نفس هتقدر إن أنت تشتغل أخصائي نفسي في مراكز بقى التأهيل أو في مدرسة أو في مستشفى. عندنا بعد كده بالنسبة لقسم تربية خاصة أنت هتقدر تشتغل في مراكز للتأهيل للإعاقات. وطبعا في ناس كتير جدا فاتحة مراكز الفترة دي وبيحتاجوا ناس ان هم يشتغلوا مع الاعاقات المختلفة، وبتكون مكسبها كويس. طبعا انت بتشوف ايه المجال اللي انت حابب تشتغل فيه وبتطور من نفسك فيه وهكذا. وكده احنا خلصنا الفيديو بتاعنا، وبالتوفيق للجميع بإذن الله، وان شاء الله تبقى الكلية ممتعة بالنسبة لكم. ومحدش يزعل يا جماعة على المجموع بتاعه لو ما جابش الدرجة اللي هو حاببها، هي مش آخر الدنيا فعلا. ودايما هتلاقي بعد كده ان دايما الخير فيما اختاره الله. يعني انت دلوقتي بتبقى زعلان، بس بعد كده بتحس اللي هو انا دخلت فعلا الحاجة اللي وفق قدراتي والحاجة اللي اقدر ادي فيها. ومش دايما يعني احنا دايما عندنا بنشوف ان كليات القمة هي الكليات الطبية او الهندسة فقط. لا، هي الفكرة ازاي تكون ناجح في مجالك وازاي تدي فيه وتبقى مبدع فيه. مش شرط ان انت تدخل كلية كذا عشان تبقى رائع وواو وتحفة. ما كتير بيدخلوا الكليات الرائعة وفي الآخر بيقعد في البيت أو أصلا بيغير مجاله. هي الفكرة كلها في إن أنت تستفيد من ده، وتقدر إن أنت تكون شخص ناجح في المجتمع بتاعك وشخص عندك أخلاق ومميز بعلمك والمعرفة ومثقف. طبعا انا اي حد محتاج اي سؤال او نصيحة يكتب لي في الكومنتس تحت وهرد عليكم بإذن الله. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.